غادي نبداو بدائرة الحوز وتكون تصفقوا لنا بحرارة على الاستاذ قيوم سي ابراهيم الفنان. بحرارة لا تقل عن الحرارة الاولى الاخ والاستاذ مناضل سي عبد السلام الباكوري عن دائرة الرحامنه. سي جمال بوتازات عن دائرة الصويره. الدكتور عماد عمارة عن دائرة الشيشاوة. النقيب الاخ مولاي سليمان العمراني عن دائرة الجبل. الاستاذ ابراهيم الهيثم عن دائرة المنارة. الاخ والاستاذ عبد الصادق بطالع عن دائرة مراكش المدينة. جميل جميل. شوف شوف الحماس، بغيتو تفضلوا ماشي هنا. هنا في الصناديق عندكم تحتوا نهار الصندوق، خرجوا من الكتابة باش انا نجسوا هذا الحماس وهذه المحبة ديال المرشحين ديالنا اللي هما خوتنا وغيقبلوا انهم يتحملوا المسؤولية. ثم كاين الاخ علي اسماعيل ما حضرش معنا اليوم اللي كيسلم عليكم بحرارة عن دائرة اسفي. ثم الاخ اخيرا وليس اخيرا الشاب عبد الرزاق القرقوري عن دائرة قلعه الصراغنه. هذه هو الفريق اللي غادي يحظى بشرف انه غادي يحمل الهم ديالكم والهم ديال الساكنة ديال هذه الجهة العزيزة.